اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج سفره وفوق سدرة المنتهى مقامه وكاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين सर मुबारक ता सजदे अंदर नमाज सरवर पढ़ा रहे थे आगे हुजूर पीछे सिहाबा कर फर्ज अपना अदा रहे थे इसी माहौल में हुसैन घर से तशरीफ ला रहे थे वो पुश्ते नाना पे सवार होकर जमाने को ये बता रहे थे पियोगे कौसर मिलेगी जन्नत पियोगे कौसर मिलेगी जन्नत महशर में उसको चैन होगा नमाज उसकी कबूल होगी
نماز اس کی قبول ہوگی جس کے دل میں حسین ہوگا۔ بنا بنائے شہ مشرقین بن جاتے، جناب فاطمہ کا چین بن جاتے۔ بنا بنائے شہ مشرقین بن جاتے، جناب فاطمہ کا چین بن جاتے۔ جو ہوتی شرط نہ سجدے میں سر کٹانے کی، جو ہوتی شرط نہ سجدے میں سر کٹانے کی، خدا گواہ ہے لاکھوں حسین بن جاتے۔ خدا گواہ ہے لاکھوں حسین بن جاتے۔ جد الحسن والحسین مولانا و مولا ثقلین ابی القاسم محمد ابن عبداللہ نور من نور اللہ۔ یا یغل مشتاقون بنور جمالہ بلغ العلا بکمالہ کشف الدجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ وسلموا تسلیما کثیرا کثیرا۔